الخير عليكم الزينات، كراكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير بصحة جيدة يا رب. اليوم جيتكم بوصفه دواره مرقه بالحمص يا خواتاتي، تجي بنينه وبنتها كي العسل. كاين اللي بغى يديرها عصبانه وكاين اللي بغى يديرها مرقه. هنا اول حاجة درتها نقيت الدواره وغسلتها مليح وقطعتها كيما هكا قطع. عندي شي حبات بصل كبار يكونوا مقطعين، شوية حمص والثوم. نبداو وصفه بركة الله، بسم الله. هنا في الكيكوطه غندير الزيت، وماذا بكم ما تكثروش الزيت، هذيك الدواره فيها ليدام كيما نقولوا جاية ميدمه. قلت لكم اخواتي تجي بنينه وبنتها كي العسل. نجيب ديك البصله، هنا بصله قلنا جوج حبات كبار يكونوا مقطعين، هنا بصله بغيتو تقطعوها بتيدي بغيتو طحنوها، الاختيار لكم. وهنا يا خواتي الدواره كانت عندي في ال congelé، جبدتها وخليتها décongeler مليح، وراح نحضرها معاكم بالحمص، تجي مجمره الله الله. انا قلت لكم خواتي تجي بنينه وبنتها كي العسل. نجيب ديك الدواره ثاني هي نرميها، ونزيد لها فصوص تاع الثوم. وماذا بكم ديروا الثوم في الدواره، الدواره تبغي الثوم وتجي بنينه وتجي ما شاء الله. ونزيد لها les épices اللي هما شوية ملح، هنا غندير شوية ملح، شوية فلفل كحل، سكنجبير، وشوية زعفران. نخلط كلشي مع بعض. هنا غادي نخلي ديك الدواره تاعي تذوب او مامتو تقلى شوية، ونوري لكم خواتاتي. وانا خواتي بعد ما تقلت وخدات وقتها ضفت لها الحمص. هنا كيما راكم تشوفوا دابت لي او مامتو تقلت شوية. هنا خواتي شنو نقول لكم، حتى الدواره هذه ريحه في الكوزينة. نجيب داك الحمص اللي هو نرمي على الدواره باش تشرب ديك البنه تاع الدواره. نخلط ثاني كلشي مع بعض، نخلط داك الحمص مع الدواره. هنا كيما راكم تشوفوني خلط مليح. وهنايا نجيب الماء نمرق عليك الدواره تاعي. هنا كيما راكم تشوفوني نمرق عليك الدواره تاعي. هنا خواتي ما غاديش نبلع عليها الكيكوطه، نخليها برك تغلي شوية باش تطلع ديك الرغوه تاع الدواره ونقلعها. نخلط كلشي مع بعض، نخلي ديك الحمص مع الدواره. هنا قلت لكم ما غاديش نبلع عليها، نخليها قد لي تغلي شوية ونوري لكم خواتاتي. وانا خواتي بعد ما غلات شوفوا ديك الرغوه تاع الدواره كاع طلعت الفوقه. نجيب مغرف ونقلع ديك الرغوه تاع الدواره كيما هكا. هنا غادي نقلعها كاع نصفيها مليح هذيك الرغوه تاع الدواره. هنا كيما راكم تشوفوا راني نقلع في ديك الرغوه تاع الدواره. دروك غادي نخلط كلشي مع بعض كيما هكا. نبلع الدواره تاعي نخليها طيب في غدها ونولي لكم خواتي الزينات. هنا غادي نبلع الدواره تاعي، قلت لكم نخليها طيب في غدها ونولي لكم. وهنا يا خواتي الدواره تاعي طابت، شوفوا كي راهي تبان، راهي تبان ما شاء الله، تبان خاطره وعاقده، المرقه راها تبان مجمره الله الله. هنا كيما راكم تشوفوا الدواره جات طايبه زبدة، même الحمص جا طايب زبدة. انا خواتي شنو نقول لكم، حيت الدواره دايرة حاله في الكوزينة. نزيد لها مغرف طماطم مصبره، نخلط ديك الطماطم المصبره مع الحمص والدواره، نخلط مليح. هنا كيما راكم تشوفوني نخلط مليح. ونزيد لها تاني مغرف فلفل احمر، انا خواتي راهي تشهي ما عندي ما نقول لكم، même جات مجمره الله الله. نزيد لها رشه تاع ملح، نخلط تاني كلشي مع بعض. هنا خواتي شنو نقول لكم، الدوره راهي تشهي. نزيد لها رشه تاع فلفل كحل، نخلط تاني كلشي مع بعض ونبلع ديك الدواره تاعي، نخليها قسمه تجمر وتشرب ديك البنه ونشوفوها جاهزة على طاولة التقديم. الاخر هذه الدواره تاعنا راهي واجدة مجمره كيما راكم تشوفوا. هنا شي نقول لكم ريحتها وبنتها ما شاء الله. هنا خواتي الدواره ها طايبه زبدة، ما نزل الحمص ها طايب زبدة. هنا شي نقول لكم ماذا بيا وصفه اليوم جربوها، ونتمنى تكون عجبتكم. ديروا داك ال j'aime فضلا وليس امرا، ما تنسوناش ال j'aime والاشتراك في القناة. هنا نقول لكم شهيتكم في الجنة، وخلونا تعليق شباب كيفكم. هنا نقول لكم تهلاو في رواحكم، ونتلاقاو في وصفه جديدة ان شاء الله، والى اللقاء.